طالب من قناتك، اريد اتزوج. تتزوج؟ اي والله، رحت قدمت على مرة ما اعطوني لان عندي تك تك. وين قدمت؟ بالرعايه؟ لا، على مرة. لا، انت قدمت على رعاية شنو؟ غير قدمت؟ قدمت على مرة. ها، تقدمت قصدك. إيه. خطبت. إيه. تقدمت على، ليش ما اعطوك؟ لان عندي تك تك. هاي شنو؟ والله. صار ابو التك تك سبه يعني؟ عيب. ما مثل أدري ابو يعني التك ما تك. أدري، يستنكفون منه، ما اعرف شنو. لا، بالله عليك. اي والله، بس انا طالب من خلال قناتك، بلكت ابو المرة يحن علينا يعطينا مرة وشنو. يعني انت قالوا لك ما نعطيك مرة عندك تك اي تك؟ نعم، عندي تك تك والله. اي، بس انت مو حلفت؟ إي والله. انا يعني احلف، وايضا انا للامانة لو عندي مرة اعطيك اياه. والنعم. حقيقة. الله يحفظك. لان يعني انت ما دام احنا حقيقة شبابنا من نشوفه بالشارع يشتغل، معناها هذا عنده غيره، هذا شريف عنده غيره، يريد يعمل، يريد ما يمد ايده، ما يتكل على ابوه، ما يقول ماكو شغل. لذلك هذا محترم، نشجعه ونزوجه وندعمه ونوقف وياه، يعني واحد منهم هذا المحترم الشاب. يعني ست ابو المرة، المرة راح شو توكل؟ مفطح يومي، اي هاي حالنا تاكل، صح لو لا؟ انا خبزه وطماطم. لا، وجوز انت توكلهم. اي والله. فطح. وكذا يعني. يعني الامام علي عليه السلام يقول: ما بين غمضة عين وانتباهتها يغير الله من حال الى حال. احنا قعدنا الصبح لقينا صدام اللي راعب دول ماكو بجهر. هذا مو قياس، مو قياس. ربما الاخ يعني الله سبحانه يسبب له السبب وتمشي اموره المادية. الله يوفقك عمي، الله يحفظك، تحياتي لك، شكرا لك.